بلى ابن الوزير ممنوع تحط الطيارة. يخيل إلى من يسمع هذا الكلام أنه ورد ضمن لعبة طفولية أو خلال فيلم التجربة الدنماركية لعادل إمام، لكن ويا للأسف كلام مشابه لهذا أعاد طائرة الميدل إيست إلى لبنان. فعند الساعة 1:15 أقلعت طائرة الميدل إيست متأخرة 6 دقائق عن موعدها، والسبب تأخر راكبين ظهر اسمهما في قائمة الأشخاص الذين أنجزوا تسجيل أسمائهم أو التشيك إن، لكنهما وبعد نداءات عديدة لم يتوجها إلى الطائرة. وبعد 20 دقيقة من الإقلاع تم إعلام قبطان الطائرة أنه لو يسمح لها بالنزول في مطار بغداد، ليتبين أن أحد الراكبين هو ابن وزير النقل العراقي هادي العامري. فابن معاليه تذكر متأخرا أن للطائرة موعد إقلاع عليه احترامه، ويبدو أنه اتصل بوالده ليبلغه أن الطائرة أقلعت من دونه. الميدل إيست وبهدف حل الموضوع عرضت أن تعود إلى مطار بيروت لتقل الابن الضائع، لكن سرعان ما اكتشفت أنه غادر المطار من دون أن يترك رقمه أو أي وسيلة للاتصال به. وهكذا بسبب الابن المدلل عاد 71 راكبا إلى بيروت، وتأخرت عودة ركاب كان من المفترض أن يستقلوا هذه الطائرة. نحن عندنا شغل ببغداد اسبوعيا نيجي كل اسبوع مره، ومثل العاده طياره بيروت بتطلع على 4 بعد الظهر، صار الساعه 5 وبعد ما كنا عارفين شو عم بيصير بيجينا خبر انه طياره المدريس رجعت، لانه ابن وزير المواصلات هون ما قدر يوصل على المطار ورجع الطياره. ونحن هون زينا للساعه 5 ونحن واقفين شغل بكره، مواعيدنا عاملينه على اساس نوصل اليوم نخلص شغلنا بكره. وما حدا اجى سالنا لما نقول شو بدكم تعملوا، وتركونا هيك على الساعه 5:05 ورجعنا. عم نجرب نعمل حجز لبكره، طلعت حتى زياره مدريس بكره مفوله لانه هي محجوزه. فتح السياره على حسابه تاكسي، العالم تبهدل يكون بيروت لهون والعالم اللي قاعد هون ترجع بيروت، لانه ابن الوزير تاخر بالنوم بعد الظهر، وخلص نحن مجبورين ناخذ الحكم، يعني حتى ما رقاش. وزير الأشغال العامة والنقل غازي زعيتر رفض الحديث عن الموضوع قبل حصوله على تقرير بخصوص ما حصل. ورئيس الوزراء العراقي نور المالكي أمر بطرد ومحاسبة كل من تثبت مسؤوليته في إعادة الطائرة اللبنانية. أما وزارة النقل العراقية فأكدت أن إعادة الطائرة كانت لأسباب فنية بالمدرج. لكن هل تكفي المحاسبة للتعويض على ركاب تأخرت أشغالهم بسبب نزوات صبيانية، وللتعويض على شركة الميدل إيست من جراء خسائر تكبدتها؟ والسؤال الأكبر، هل سيتكرر هذا المشهد يوم الجمعة عندما تقلع رحلة الميدل إيست إلى العراق؟ هذا في حال تأخر ابن هذا الوزير أو غيره ممن يعتبرون أنفسهم شخصيات درجة أولى.